وتسليم دواما على المصطفى خير محمد من أثناه مولى كتابا عزيزا في العليا وتسليم دواما على المصطفى خير محمد من نصره مولى إلى قاب قوسين البهايا وتسليم دواما سيدي المصطفى خير محمد من سبح الحصى ببطن رحات المزايا وتسليم دواما نبي المصطفى خير محمد من أشبع جيشا بمد شعير سهر ويا وتسليم دواما على المصطفى خير محمد من أروى جيوشا بماء نبع في كفايا وتسليم دواما سيدي المصطفى خير محمد من أتت إليه ضبيات فرات بشكايا وتسليم دواما على المصطفى خير محمد من اتفت إليه أشجار برار في قضايا وتسليم دواما سيدي المصطفى خير على يا رسول الله قلبي يحن لقاك ذا المسايا وتسليم دواما على المصطفى خير على يا رسول الله جودا لجسمي والروح بشفايا وتسليم دواما على المصطفى خير على يا رسول الله ذوقا لأهل السلوك والعناية وتسليم دواما على المصطفى خير على يا رسول الله هب لي هبات بها أرجو منايا وتسليم دواما على المصطفى خير على يا رسول الله ضاقت أحوال عباد بالضمايا وتسليم دواما نبيو على المصطفى خير على يا رسول الله قم وبادل لدعوة المنايا وتسليم دواما نبيو على المصطفى خير صلاة على زين الوجود محمد مخصوص باللوايا وتسليم دواما نبيو على المصطفى خير وآله وصحبه وهداته كرامي إلى يوم انتهايا وتسليم دواما نبيو على المصطفى خير متى ما يقول ضلباني طبقا لمدح المصطفى وتسليم دواما على المصطفى خير صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا وتسليم دواما على المصطفى خير اللهم صل وسلم وبارك عليه.